اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد صاحب الدين والإعراض والمراد والعلم دافع البلاء والوباء والفقر والمرض والألم اسمه مهدود مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم اسمه مقدس معبر مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الهدى صدر العلا نور الهدى في الورى مصباح الهدى جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل خاتمه والبراق منكبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مسجوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين عيد الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين أواب المشتاقين شمس العارفين سعاد السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والمساكين سيد الثقلين نبي العربين داعي الذين وسيلتنا في الدارين صاحب باب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين ابي القاسم محمد ابن عبد الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله صلوا عليه وآله وأصحابه